التوقع. جوج نيشان خرجت، ما رجعتش من البارح هادشي، حيت هي كتقرا مع 2:30 خاصها تدخل القسم، وانا دوك اللي بغيت بنتي تعاد ترجع ليا كي ميته كي حيه. هادوك اللي كيسرقوا الاطفال والبنات لوالديهم، شوفوا كيفاش كتخليو الامهات في واحد الحاله هستيريه من البكاء والقلب ديالهم كيتشوى عليهم. الله يعطيكم العذاب من عندي انا. 12 ورجعت، دابا خرجت لي ما رجعتش. جات موراها واحد البنيته من الشركة في كدوز التكوين، جات موراها. وهذه البنت كبيرة يا عباد الله وداوها. يعني كيفاش غنديروا مع الصغارين؟ راه الكبارين وتوحلي معاهم، عاد بقاو دراري صغار. يعني راه دابا ولات عملية اختطاف على الجميع، على الكبار وعلى الصغار. ورجعتي خاصك تخرج وتخاف، يعني ولدك ولا بنتك غادي معاك وخايفة على راسك وعلى ولدك وعلى بنتك، وما يمكنلكش في الاماكن العامه، يعني الاماكن اللي عامرة بالناس حتى هي كيخطفوا فيها. ولاو كيديروا واحد الطريقة اللي هي خاصه، ولاو كيوقفوا ربعه ديال ربعه بهم، هما اصلا كيختطفوا الاطفال ولكن راهم متفاهمين في نفس الوقت، متفاهمين مع بعضياتهم. يبقى الاخر كيقول له حقا دير راسك انت غادي، دير راسك انت واقف هنا، وفي الاخر كيديو الطفل بسهوله. لا حول ولا قوة الا بالله. خوتي نشوفوا واحد الفيديو غنحطو لكم وغادي تشوفوا فيديو اللي خطفوا واحد الولد لباه وهما حداه واقفين جوج دايرين راسهم حقا غير واقفين وشي ما كيعرفش شي، وفي الاخير خطفوا الولد من في ثانيه. كيفاش داروا له ديك الطريقة ديالهم خطيره. فلهذا خاصكم تحضيو ولادكم وتحضيو راسكم وتحضيو كاع، يعني البيبان يتسدوا، تخرجي تشدي ولدك تمشي في الاماكن العامه، ورغم ذلك انك تخافي، ورغم انك تشوفي الدرب عامر وتشوفي تقولي حقا راه الدرب عامر راني ندوز، راه هما كيكونوا هكاك شي غادي شي جاي بالعاني، وفي الاخر كيديروا لك واحد المنوم في كلينيكس وكينعسوك وكيديوك، سوا كبيرة سوا صغيره. وعملية الاختفاء هانتوما غادي تشوفوا واحد الصورة معايا على الكبير وعلى الصغير. هاد الدراري هادو كلهم اختفاو، يلا قولوا لي فين مشاو هاد الدراري؟ كاملين كبار، يعني ماشي صغارين، ورغم ذلك انهم اختفاو. ردوا بالكم.